السلام عليكم، أنا ديما أبو قلة من الأردن، عمري 32 سنة، عندي 5 أولاد. بدأت مشروع في DXN طبعا بعام 2016 بشهر 3. طبعا قصتي مع DXN انه بدأت باستهلاك المنتجات، بعد ما استهلكت المنتجات حبيتها. طبعا كأي شخص بالدنيا حب شيء معين حيحكي عنه للناس، فحكيت عنه directly، رحت لاهلي وبلغتهم عن هاي المنتجات وحكيت لهم انه فعلا شفت فيها نتائج. طبعا كانت الناس وقتها ما عندها مصداقية، فالحمد لله هذه المنتجات اعطت نتائج اللي خلت الناس تبلش في هذه المنتجات وتستهلكها وتخبر عن غيرها عن هذه المنتجات. والحمد لله رب العالمين، بعد فترة تعرفت انه هذا المشروع مش بس انه صحة، تعرفت انه بيجيني مردود مادي من هذا المشروع. والحمد لله بدأت بشهر 3، بشهر 4 بدأت فعليا بشغلي ب DXN. طبعا صرت star agent خلال 40 يوم الحمد لله. وصلت ماسية خلال تقريبا 8 شهور. بدأ دخلي المادي حاليا الآن بعد 2.5 سنة من هذا المشروع تقريبا 7000 دولار. عندي 4000 عضو بفريقي حول العالم، ب 12 دولة حول العالم الحمد لله رب العالمين. رتبتي الآن في هذا المشروع EDD، ماسية مزدوجة، عندي تقريبا 5 ماسيين. طبعا هذا المشروع قدرت أعمله وأنا مع إني أنا أصلا ممرضة ما له علاقة بالتسويق، وعندي 5 أولاد. يعني هذا الاشي بالعكس زادني نجاح، لانه هذا المشروع خلاني اكون قريبه من اولادي، خلاني اكون بين عائلتي واسرتي وابدا في هذا المشروع. طبعا بعد ما انا انضميت ل DXN بدات احقق احلامي، بدات احقق حلمي بالسفر حول العالم. طبعا قبل كنت اسافر بس كان يحددني انه انا في عندي وظيفة، كنت اضطر اخذ اجازه من الوظيفة. الان انا حره الحمد لله، وقت ما بدي اسافر بس اقرر اروح احجز ال ticket واروح، ما في داعي للموافقات، ما في داعي للاجازات. قدرت احصل الدخل المادي العالي اللي خلاني اترك وظيفتي الحمد لله. هلا حاليا بعد 8 سنوات من عملي بالتمريض تركت التمريض وبدات بهذا المشروع، لانه وجدت انه هذا المشروع هو المشروع حيستمر معي طول الحياة، وحيكون خليني اكون قريبه بين أو قريبه من اولادي وقريبه من عائلتي وقريبه من اسرتي. بعد ما بدات هذا المشروع بدات زاد الوقت اللي عندي، وقت الفراغ، فهذا الاشي خلاني اقرا اكثر، اتعلم اكثر، وصار عندي طموح انه اولادي كمان يقراوا ويتعلموا اكثر حتى يصيروا مثلي بهذا المشروع ان شاء الله وينجحوا فيه. طبعا هذا المشروع خلاني خلى اولادي حتى هم صغار تحت ال10 سنوات و10 سنوات تقريبا، مع ذلك يساعدوني بهذا المشروع. فهذا الاشي رائع جدا اللي خلى انه المشروع يجمعني انا وزوجي واولاد زوجي واولادي وقت اكثر، ومع ذلك بيجيني دخل مع اني انا ايش بين عائلتي واولادي. فهذا المشروع جدا رائع، وان شاء الله بتمنى الجميع ينضم له حتى يستفيد من ناحية صحية ومن ناحية مادية.